السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو مع صحه مزيان؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله بصحه جيده. شكرا البنات اللي كيدعمونا وكيتابوناو عندنا لهنا، خطيكم علينا. مرحبا بكم في القناه اتواب حرير دبي. اليوم جيناكم ان شاء الله فيديو جديد على قناه اتواب حرير دبي، ان شاء الله نخصصو بالكريب مسوس. تبارك الله عليه، كان طلب كليان ديال الكليان بزاف، الناس كانوا تيطلبوه لينا ودابا جبناه وبغينا نشاركو معكم. تبارك الله راه جبنا هادي شي يومين وعاد لحق الوقت باش نصوروا لكم. بقاو لي تقريبا شي 10 الوان فيه، وقلت نشارك معكم هكا اللوينات اللي بقاو فيه باش نتوما تاخذوا فكره على الزواقه اللي خارجه دابا لا مود. تبارك الله كتجي فنه ملبوسه. ومرحبا بكم البنات. تبارك الله التليفون ما كيسكتش ليا على هذا الكريب مسوس، كلشي تيبغيوه دابا حيت ولي خارج دابا لا مود، عاوتاني في هذا الصيف كيبغيو الثوبات هكا مطروزين، وحتى الثوب ديالو كيجي خفيف نازل. ومرحبا بكم البنات. بالنسبه لهاد الطريزه هذه راها كتجي في الصدر من جوج الجهات، انا حليتكم هاد التفصيله هذه باش تجي واضحه باينه. وكاينه حتى الطرزه ديال الكميمات الصغيره ديالها. بالنسبه لهذه الطريزه ديال الكميمات، هذه كتجي في الطريزه في الكميمات، دايره هكا في الكميمات في راس الكم، وهذه الطريزه ديال الصدر. والثوب ديالو شي حويجه مزيونه من ناحيه الكاليتي ديال الجوده ديال الثوب هذا ديال الكريب دو سوا البروميير، شي حويجه زوينه، والطريزه اللي فيه حتى هي مزيونه تبارك الله. هاد اللوينات باش مطروزين كيجيو دائما موالمين مع الثوب، وهذه الطريزه اللي خارج دابا اخر موديل. وبالنسبه لهاد الطريزه هذه ديال المسوس ضروري كتبين لك الحوايج اللي لابسه من التحت. وكاينين شي تبارك الله شي فنانه ديال الخياطه كيعرفوا يخيطوهم، مثلا بحال دابا كتجي من الظهر ديال الجلابه باش ما كيبينلكش الحوايج اللي لابسه من التحت. كاين تيبغي يديرها غير هكا جلابه بوحديتها يلبسها بوحديتها، كيجي بحال دابا هاد الثوب هكا اللي يكون شايط. نعطيكم فكره باش حتى البنات هكا اللي ما كيعرفوش هاد القضيه هادي ولا بغاو عاد يشريوهم وباش ما يبغيوش هكا يبينوا لهم الحوايج اللي من التحت، كيجيو الخياط بحال دابا هكا كدوز هنايا الخياطه، كتكون هنا دايزه الخياطه، وكيجيو هاد الثوب هذا اللي شايط ما كيقطعوش، كيديروه هكا من التحت بحال هكا في القلبه، ما كيبقاش يبين. هانت ما كيبينلكش كاع الحوايج اللي من دايره يدي من التحت كاع ما كتبان، ولكن ملي كتديري هكا بوحديتو جدي كتبان. يعني كتجي هاد القلبه هادي كيقلبها لك الخياط، كتجي هكا من الداخل باش كاع ما كيبانوا لك كاع الحوايج اللي لابسه. هذا اللي بغى يلبسها غير جلابه هكا بوحديتها. وطبعا اللي باغي يدير هكا جلابه قميصه، هذا بعطيو كمثال في هذا اللوين هذا، تبغي دير من تحت منه هكا شي موف سامبل اولا شي بيستاش بحال هكا اللي خارج دابا لامود، كيجي جلابه قميصه ديال التضخيم فنه، وكتجي طريزه هكا في الصدر، وكتجي حتى في الكميمات كتجي كتحمق هذه ملبوسه وطريزه جديده. وقلت نشاركها معكم كيف ما عودتكم اتواب حرير دبي دائما كتجيب الجديد، وتبارك الله التنوع في الالبسه. مرحبا بكم البنات. ما تنساوش تبارطاجيو القناه، حنا دائما معكم مع الجديد. وشكرا البنات اللي كيدعمونا وكيشجعونا، حنا دائما بالتشجيعات ديالكم ان شاء الله غنبقاو. وكاين كذلك هذا اللوين هذا نيود كاشيري مفتوح، كيجي كيحمق حتى هو ملبوس. بالنسبه للطرزه هكا كنحليكم هكا التويب، كنلاقي لكم الطرزه مع الطرزه باش تعرفوا حتى نتوما كيفاش كتجي مخيطه. كتجي الخياطه هنا في الوسط، بغيتي تخيطيها بالبرشمان كتجي خفيفه، كاين اللي بغى يخيطها بالرانده، هي من الاحسن كتكون شي خياطه غير خفيفه كتجي فنه ملبوسه فيها. وتبارك الله الناس عجباتهم، راني قلت لكم كيف قلت لكم في السابق، انا جبت هذه شي يومين المحل، تبارك الله الناس طاروا بها، وقلت نشاركهم معكم هاد اللوينات اللي بقاو باش حتى نتوما تاخذوا فكره. وطبعا حتى هاد اللوينات اللي بقاو لينا حنا اصلا جبنا فيها 20 بياسه، تبارك الله اصلا وقيلا مشاو فيها شي 10 البياسات، الناس حماقوا عليهم عجبوهم، ودابا بقاو هاد البياسات هادو قلت نشاركهم معكم. حتى اللوينات اللي بقاو كيحمقوا ان شاء الله غيعجبوكم كاملين. وبالنسبه للبنات حنا كنرسلوا جميع المدن، اللي عجبكم اولا الزواقه اللي عجباتكم مرحبا بكم، كنرسلوا جميع المدن، اللي في داخل فاس مرحبا به، واللي خارج فاس طبعا كنرسلوا جميع المدن. حنا عندنا المحل في مدينه فاس بالضبط في واد فاس، قرب مسجد عثمان بن عفان والحمام القديم كافي لا فونتين، انا اون فاس ليها اتواب حرير دبي. شوفوا تبارك الله غير الطريزه اللوينات اللي مطروزين فيها جايين كيحمقوا مع الثوب، هذا البلوسيل هذا الكرونا تبارك الله جايين كيحمقوا مع التويب. تناسق الالوان هو اساس عند اتواب حرير دبي. وكاين كذلك هذا اللوين هذا الكرونا بوردو جا هو كيحمق تبارك الله، اللوين ديالو مطروز بالبلوسيل، وهذا الغوز بيبي تبارك الله جايين فنين. ودائما السقل اللي تيكون هكا في الدوغي كيجي كيحمق من البوس. كاين اللي تيبغي يخيطو قفيطا، وكاين اللي تيبغي يخيطو جليلبه. كيف قلت لكم هاد الطرز المسوس تيكون تيبين الحوايج اللي من التحت. يعني كاين تبارك الله شي فنانين ديال الخياطات كيعرفوا تبارك الله بحال دابا هاد الطرف الثوب اللي تيكون شايط تيكون ما بين الحاشيه، تيجيو هكا من التحت كيخيطوه من التحت، ما كيبقاش كاع يبان الحوايج اللي راكي لابسه.
هذه الا بغيتي تلبسيها جلابه بوحديتها، الا بغيتي ديرها معاها شي قميص من التحت، ديري هذه الجليلبه وديري معاها شي قميص من التحت، حتى هما كيجيو كيحمقوا تبارك الله. اصلا الطريزه اللي خارجه دابا لامود كتجي مزيونه ملبوسه. والثمن بالنسبه للثمن البنات غندير لكم ثمن جد مناسب بالنسبه للناس ديال القناه ديالنا اللي كيشجعونا وحنا دائما معاكم. غندير لكم ثمن مزيان 270 درهم تفصيله، طبعا فيها 2 متر ونص على متر و60 في العرض. 270 درهم ثمن جد مناسب. يعني انا في المحل ديالي راه تبارك الله ديك البياسات هذوك راه حنا بعناهم 300 درهم، والثمن هذا درت لكم خاص بالناس ديال القناه ديالي 270 درهم. ومرحبا بكم البنات، طبعا كنرسلوا لجميع المدن. وكاين كذلك هذا اللوين هذا تبارك الله حتى هو كيجي كيحمق ملبوس. وكيف قلت لكم الطرز المسوس راه كيجي جلابه اولا كيصلح قفيطه اللي بغيتي ديري كديريه. وبالنسبه لهاد الطريزه هذه راه كتجي في الصدر، وكاينه حتى الطريزه من الداخل كتجي ديال الكميمات تبارك الله كتجي كتحمق ملبوسه. وراه هادو هما الشكل اللي خارج دابا اخر موديل، والثمن جد مناسب البنات. 270 درهم تفصيله، فيها 2 متر ونص على متر ونص في العرض. كتصلح جليلبه اولا كتصلح قفيطه. شوفوا تبارك الله الوينات باش مطروزين، هاد الموف مفتوح مع هاد الموف مغلوق جايين كيحمقوا تبارك الله مع التويب. واللي عجبكم البنات شي لوين ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا لي في الواتساب نتواصل معكم ان شاء الله. وكاين كذلك هذا اللوين هذا البلوس ديال المغلوق، شوفوا تبارك الله على اللوين حتى هو. واللوينات باش راه مطروز كيجي كيحمقوا حتى هما مزيونين. ودائما اسوا بحال دبي دائما كنجيب لكم الجديد والجوده الممتازه دائما. ومرحبا بكم وشكرا البنات اللي كيثيقوا فينا واللي يخطيكم علينا، وحنا دائما غنبقاو معاكم. واي لون عجبكم سكريني وصيفطوا لي في الواتساب نتواصل معكم ان شاء الله. مرحبا. وكاين كذلك هذا اللوين هذا شوفوا تبارك الله حتى هو كيجي مزيون ملبوس. هذا الصومو مفتوح مطروز بهذا الموف هذا، والكورونا جا كيحمق، وحتى التنبات ماشي من داك النوع اللي تيطير، يعني شي حويجه زوينه. دائما اسوا بحال دبي كتجيب الجوده الممتازه باش كتكسب الكليان، والثقه الكليان هو الاساس عندنا. ومرحبا بكم البنات اللي في داخل فاس مرحبا بي في المحل ديالنا، واللي خارج فاس طبعا كنرسلوا جميع المدن. اللي عجبكم شي لوين ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا لي في الواتساب نتواصل معكم ان شاء الله. بالنسبه لهاد الطريزه هاد البدايه ديال الطرزه هادي كتجي من الفوق، من هنا كيجي القب، وهذه كتجي التحتاني ديال الطرزه. وعاد كاينه في الكميمات كما وريتكم في الاول في اول فيديو، وريتكم كيفاش كتجي في الكميمات وكتجي حتى في الصدر. مرحبا بكم البنات. والثمن جد مناسب 270 درهم التصيله تبارك الله كتجي كتحمق. هذه خصكم تشوفوها على الواقع. مرحبا بكم البنات. وكاين كذلك هذا اللوين هذا الغوزان ديال فوشيا مغلوق مطروز بهذا الغوز بيبي مفتوح مع هذا البلوسي جا كيحمق حتى هو اللوين ديالو. واللوينات تبارك الله راه كلهم باينين. بالنسبه كاينين شي ناس كيبقاو يصيفطوا لي في الواتساب كيقولوا لا اللوينات ما كيبانوش، بالعكس راه كيف ما كتشوفوهم هكا على الواقع، كيف ما انا كنشوفهم على الواقع كنشوفهم هكا حتى في التصوير. يعني اللوينات كلهم راه كيجيو باينين. ومرحبا بكم البنات، كنرسلوا جميع الموديل اللي عجبكم ما عليكم غير تسكرينيو وتصيفطوا لي في الواتساب. والكميه جد محدوده البنات، يعني بقاو لي واحد 10 تفاصيل. اللي بغى شي حويجه مرحبا بها البنات، كنرسلوا جميع المدن. وكاين كذلك هذا اللوين هذا البلوسيال، شوفوا تبارك الله حتى هو جاي كيحمق تبارك الله. كيف قلت لكم داك 10 تفاصيل اللي بعنا في الاولى ديال يومين تبارك الله. بزاف د العرايس اللي كانوا طالبينهم لينا، وبزاف د الناس اللي كانوا عشقوهم هكا الطرز المسوس كيجيك حتى هو كيحمق ملبوس. وتبارك الله اصلا جبنا هاد الطريزه هذه فيها الكميه جد محدوده، يعني ما بغيناش حتى الطرازات هكا يزيدوا يتجلطوا بزاف، كنجيبوا واحد البركه قليله وشي حويجه مزيونه. الثوب ديالو شي حويجه كاليتي البروميير كيف ما عودتكم كنجيب الكاليتي المزيانه. هذا ديال الكريب دوس هو المزيان ومطروز هكا كيجي كيحمق. وهادو هما الطريزات اللي خارجين دابا اخر موطي. والثمن جد مناسب 270 درهم تفصيله، فيها 2 متر ونص على متر و60 في العرض. وكاين كذلك هذا البيستاش هذا، شوفوا تبارك الله على تضخيم. هذا اللوي اللي خارج دابا لامود كيجي كيحمق ملبوس مطروز بهذا الغوزان ديال هذا وبهذا الموف مفتوح كيجي كيحمق حتى هو. وبالنسبه للخياطه كتخيطيها بشي برشمان غير قطيب رقيق كيجي كيحمق فيها بالخياطه، اولا تخيطيها بشي راندا غير ملاقيه الراندا كتجي مزيونه، اولا تخيطيها بشي زدفيره رقيقه كتجي كتحمق ملبوسه. واصلا الثوب شكل راسو يعني باش ما خيطتي كيجي مزيون. والثمن جد مناسب كيدير 270 درهم التصيله، 2 متر ونص على متر و60 في العرض. شي حويجه كاليتي يعني من ناحيه الجوده ديال الثوب كيجي حرير نازل. وبالنسبه لهاد الطريزه هذه راه كتجي في الصدر وكتجي حتى في الكميمات. وكاين كذلك هاد اللوين هذا البلوروا حتى هو تبارك الله جي اللوين ديالو مزيان مطروز بهاد الغوزان ديال
بغيتي تخيطي اللون في اللون كتخيطي، بغيتي تدخلي معاه هكا شي لوين في الخياطه، هاد اللوينات هادو كيجي كيحمق، يعني اي باش ما بغيتي تخيطي تخيطي. ومرحبا بكم البنات، ما تنساوش بارطاجيو الفيديو، حنا دائما معكم، بالتشجيعات ديالكم ان شاء الله غنبقاو. وشكرا البنات اللي كيدعمونا، حنا دائما معكم. وشكرا على الميساجات المزيونين اللي خطاكم علينا، وبالتشجيعات ديالكم غادي نبقاو، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو قادم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.